فاش كتقول العيد الكبير كتقول سنه، كتقول شعيرة دينية اللي normalement الناس اللي عندهم كيعاونوا الناس اللي دراوش باش كلشي كيفرح وكلشي كيعيد بخير وعلى خير. ولكن في الواقع كتدخل للسوق كتسول على الحولي ديال 2000 درهم كيجاوبوك الكسابه باللي ما كاينش الحولي ديال هاد الثمن، وحنا غير البارح 2000 درهم كانت كتجيب لك حولي تبارك الله على قدو، ولكن اليوم ما ساويه والو. الحكومة والمسؤولين من جهتهم وباش يحلوا هذا المشكل جابوا حواله من اسبانيا ورومانيا والبرتغال ب 800 درهم باش يعاونوا الدرويش حتى هو يعيد ويفرح مع ولادو. النصارى حسبوا لينا الحولي ب 800 درهم، ناضوا المسلمين ديالنا ضربوا داك الثمن في جوج وثلاثة وردوا الحولي ديال 800 درهم ب 2000 و 2500 درهم. وفاش كتسول علاش كيقول لك الجفاف والعلف غالي، وهو اصلا ما معلفو ما خاسر عليه والو، غير كيكذب عليك وخاصو ينصب عليك للاسف. واش بيناتنا دابا هذا هو الاسلام؟ واش هذا هو الدين ديالنا؟ واش هذه هي السنة اللي وصانا عليها الرسول عليه الصلاة والسلام؟ حاشا واش يكونوا هادو في عين المسلمين. ونزيدك المشكل الكبير هو شي شناقه كيجيو للسوق مع الفجر وكيشري حولي ب 2000 درهم وكيمشي وكيعاود فيه البيع ب 3000 درهم، يعني كيربح فيه 1000 درهم بلا ما يهز وبلا ما يحط. والطامه الكبرى هي فاش كيقول لك الحولي راه ديالي وخاسر عليه العلف وضايع فيه والجفاف، وهذا الشيء كله غير كذوب. للاسف مناسبة دينية ردوها مناسبة باش ينصبوا ويكذبوا على عباد الله، وهادو يا حسرة راه غير خوتنا في الاسلام وولاد بلادنا زعما اللي خاصهم يحنوا فينا ويتعاونوا مع الدرويش. ساعة للاسف لقينا الخير في البراني ما لقيناه في الكسابه ديال البلاد. حاليا الدراوش مقهورين والحكومة خاصها تلقى شي حل، حيت ما يمكنش يدخلوا الحواله من اسبانيا ب 800 درهم والسوق مازال شاعله فيه العافية. واش المسؤولين هما اللي كيحكموا ولا الشناقه وهاد الكسابه هما اللي كيحكموا كيديروا الثمن اللي بغاو؟ حيت هادشي بزاف والاثمنه تميعات، ولا ثمن الخروف كيساوي ثمن salaire ديال موظف وكتر. المهم غادي نعاودو نقولوها، العيد مجرد سنة ماشي فرض، اللي ما عندوش راه شاف ربي من جهته، ولا يكلف الله نفسا الا وسعها. المهم الله يهدي هاد الناس علينا والله يشوف من جهة الدرويش. المهم انا غادي نتوقف هنايا باش ما نطولش عليكم. شكرا لكم بزاف على المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وموضوع جديد على قناة كلاش ماسك. في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.